لا باوادمها لا بطبايعهم، تلقين قهوة صمته لا حس ولا نفس. بعدني بالباب نصحت حد كفخه على حلقي. ليش؟ ما ادري ايش صار ليش؟ ايش انت مين؟ لا ما تدري هاي قهوة خصوصي؟ يعني شنو؟ يعني بس لهم ما حد يحكي. اكو قهوة اللي غار. هاي ما ليش؟ يعني هاي قهوة مال الصراريف. تسمعين رنة الليرات، ناس رايحة وجاية تسلم وتستلم. ليه غاد اكو قهوة باع دم باع دم. بعد دم الدرة شنو؟ يعني هاي قهوة مال مناطحة مال خرفان. ليه غاد اكو قهوة؟ هاي ما ليش؟ هاي مال مطيركية. عبور الشارع سمع الصوت. نار غنى. يا قاتلي باللحم يا قاتلي باللحم أول مرتين آخ آخ أجهز أجهز بثانية على المقتول. هاي مال مقامتي. هاي مال مقامتية. أنا مخلي الطبق الحار وقمت أصنف على القاري، اكو شايب قاعد واجي واقعد بصف الشايب. هاي هاي شنو؟ شنو هالبشر ذولا؟ شنو هالناس؟ هاي شنو؟ عين هاي قهوة مال زرخنشي وبهلواني. لي غاد اكو قهوة ذولا يشعلون الفوانيس بالليل الترابين. ولي غاد اكو قهوة والله يعني هالقد ضحكت عليهم. اقعد خان. ايه تحكي. اقعد عيني. اقعد. قهوة الشاعر بسوق الميدان ولغا من عندها قهوة الحشاشة. شنو؟ الشعاعير والحشاشة هم صايرين صنف؟ والله يا خاني من وراك شفت دنيا جديدة. ولا هاي صار عمري فوق 40 سنة. حرام كان شاف هيك امور. انا مثل خير عربة الوالي. من الاسطبل البيت الوالي، من بيت الوالي للسراي، وشماله خالين على صفحة عين الحنديري ما تضحك لا يمنى ولا يسرى. قبال.